متضررين، وهاي شريحة مظلومة وحقوقها مسلوبه. هاي 150 عائلة راح تصفى بالشارع، لا لها حقوق، لا لها خدمه، لا لها رواتب. هسه احنا نطلب رواتب من الشهر الثاني والثالث والرابع وهذا الخامس. هذا صار 4 اشهر رواتب ماكو احنا. ما يعطونكم؟ لا، لحد الان رواتب ما عندنا. نطلب شهر الثاني والثالث والرابع والخامس. اي، رواتب ماكو، والعداوة بس ويه السماوه. هسه احنا 150 عائلة صفت لا شيء، هاي بدون ارزاق، والمحافظ مصفاكم ومصفى. والمحافظ يسوي روحه ما يدري بينا. هاي 150 عائلة من اهل السماوه، المحافظ ما يدري عنها ولا عنده علم بيها ولا راجع لها ولا دافع لها. شعلم المحافظ هو غير يشوف حقوق هاي الناس، غير يسوي رواتبها. احنا هسه اقل واحد عندنا ثمان نفرات، ست نفرات. زين، هاي 150 في 6 ايش قد؟ اضربها ايش قد؟ يعني حوالي بس 700 نفر من اهل السماوه ذولا كاتلهم الجوع، يعني المتين اللي عنده اجار والمطلوب. يعني امورنا احنا منتهيه، ناس تعبانين، ناس كسبه. احنا كل حقوق مالنا. خدمتوا؟ خدمنا، اقل واحد بينا 8 سنوات و7 سنوات، واكو حتى 10 سنوات. وهالمنطقه متضررين احنا المنطقة بس الدخان مال مصفى وكل رزق ما لنا بيها. الله يحفظكم. اي حيا.